السلام عليكم. عندما أزور شخصا ما ويعرض علي قهوة أو شاي، أقرر أنا مثلا شاي. هل كان هذا فعلا إراديا حرا مني أم أنا مبرمج بطريقة أو بأخرى؟ طيب، يبدو للجميع أني أنا حر، أنا أختار كما أريد، أنا أتخذ كثير من القرارات في حياتي، أختار هذه لا أختار هذه، أذهب هنا لا أذهب هنا، أتوقف الآن أعمل كذا. ولكن ربما هناك أشياء خفية في ذهني أو في نفسي قد أكون واعيا بها أو قد لا أكون واعيا بها، هي التي جعلتني أختار الشاي. مثلا أني أنا لا أريد إزعاج صديقي هذا، وأعرف أن الشاي كلها شوية ماء مغلى وأحط فيه كيس وانتهى الأمر. أما القهوة فتحتاج عمل شوية، أو أنها مكلفة أكثر، أو ربما هناك أشياء مدفونة في نفسي. أني أنا في صغري مثلا القهوة هذه كانت دائما مرتبطة بشخص معين لا أحبه، أو بأفعال لا أحبها، ربما بالتدخين مثلا أو شيء من هذا. لذلك بقي في نفسي أني أنا لا أحب القهوة، ولكن أنا مبرمج على أني، أو برمجت في حياتي أني لا أحب القهوة. ولذلك فاختياري للشاي لم يكن حرا، حتى وإن بدا لي أنا أنني حر وأتخذ القرارات كما أريد. ثم نحن نلاحظ أن ليس فقط الإنسان، أن الحيوانات حولنا أيضا لديها قرارات ولديها خيارات. تقرر أن تختبئ مثلا في لحظة، أو أن تقفز على حيوان آخر، أو أن تنام الآن، أو تأتي وتزعجنا لأنها مثلا جائعة أو قلقة أو ما إلى ذلك. هل للحيوانات إرادة حرة؟ قام بعض العلماء النفس وعلماء الأحياء بتجربة بسيطة. قالوا نعرف الإرادة الحرة على أنها متى وإلى أي حد يستطيع الإنسان أن يمسك نفسه عن الشيء. أحيانا بالإنجليزية يقال الإرادة الحرة free will، فبعضهم عرفها على أنها free want، free will not، بمعنى إرادة عدم الفعل وليس إرادة الفعل. فإذا أنا كانت لدي ميول، غرائز مثلا، وأوقفت نفسي، معنى أنه أنا عندي إرادة، أنا أوقفت نفسي وقررت لن أفعل هذا، وإن كانت نفسي تدفعني إلى اختيار معين. فوضعوا مثلا قطعة أكل أو قطعة حلوى أمام حيوانات مختلفة وأمام البشر، وقالوا نقيس في المعدل كم وقت يمر قبل أن لا يقاوم الحيوان هذا أو الشخص هذا، لا يقاوم نفسه ويقفز على هذه القطعة. فوجدوا مثلا أن الدجاج لا يصمد في المعدل إلا حوالي 6 ثواني، ووجدوا أن القردة تصبر بضعة دقائق، تتفاوت حسب الأنواع وحسب الحالات، ولكن بضعة دقائق. أما الإنسان بمقداره أو بقدرته أن يستمر ما شاء. ممكن أن القطعة هذه اللي حطيت أمامي، وإن كنت أنا أحب الحلويات كثيرا، لن ألمسها إلى أن أموت. أنا قررت ولدي إرادة حرة قوية. لذلك خرج لنا علماء النفس بما يسمى مقياس الإرادة الحرة، هذا free will quotient، مثل مقياس الذكاء intelligent quotient IQ، كذلك صار فيه FQ free will quotient، حتى يقيس مستويات الإرادة الحرة، لأنه اتضح أن الإرادة الحرة ليست متساوية عند البشر. وهذه ربما تكون بديهية بالنسبة لكثير منا. نرى بعض الناس أقوياء عندهم إرادة قوية، لا يترك نفسه يمشي في اتجاهات معينة، وهناك أشخاص نعتبرهم ضعفاء، قل هذا ضعيف، ليست له إرادة قوية، هذا يستسلم بسهولة، هذا لا يدرس بجد، هذا لا بسهولة يذهب إلى الله إلى آخره. فهناك مستويات مختلفة. لذلك نجد أن الناس لديهم مستويات من الإرادة حتى يحكم عليهم بذلك. مثلا عندما نرى بعض الناس لديهم أفعال مشينة لهم، أفعال إجرامية حتى. مثلا شخص أو بعض الأشخاص يرون مثلا بعض النساء ولا يقاومون أنفسهم ويقومون بفعل الاغتصاب. ماذا نقول نحن؟ نقول حيوان. ماذا نقصد هكذا بأنه حيوان؟ أن فعلته هذه ليست فعلة إنسان سوي لديه إرادة، لديه قيم.
لا، حيوان، بمعنى أن لدينا هذا الاعتبار أن الحيوان ليست له تلك الإرادة القوية، الإرادة الحرة، وأن هذه يتميز بها البشر. ولكن ما اتضح أن هذا لا يتميز به فقط البشر، بل هو يتراوح بين الحيوانات والبشر، بل يتراوح أيضا عند البشر. لكن في العقود الأخيرة، سنوات ممكن نقول منذ حوالي 30-40 سنة، ظهرت مدرسة في علم النفس تقول ليست هناك إرادة حرة عند البشر. البشر هم نتيجة أفعال أو حركات أو تفاعلات كيميائية فيزيائية في دماغهم، في مخهم وفي نفسهم، وهم فقط يقومون بما تملي عليهم الأعصاب صار لها فعل معين، انتشر التيار الكهربائي هكذا، تحرك الإنسان، عمل كذا، ثم من جراء ذلك صار عنده نقص في كذا فاضطر أنه يأكل، عندما أكل ارتفع عنده مستوى الكالسيوم كذا كذا. فقالوا عندنا قوانين الفيزياء والكيمياء، ويمكن منها أن نحسب كل التفاعلات مبدئيا، وأن نقول هذه نتجت عن هذه، بل يمكن أن نعود إلى الوراء، هذه نتجت بسبب هذه، وهذه نتجت بسبب هذه. هنا ارتفع الضغط، هنا زاد الأكسجين، هنا تغيرت الكميات الكيميائية، ولذلك صار فيها كذا، ونعود هكذا تدريجيا إلى الولادة، بل إلى ما قبل الولادة. فهل لدينا فعلا إرادة حرة، أم نحن فقط تيارات كهربائية في أجسامنا، مستويات كيميائية، ضغط دم، أكسجين إلى آخره، وكل فعل يؤدي إلى فعل آخر، وإنما نحن طورنا في أنفسنا في تاريخ التطور البشري، طورنا في أنفسنا فكرة أن لدينا إرادة حرة، حتى نحس أننا لدينا شيء في الحياة، وأن لا نستسلم وأن لا ننتحر ونقول أنا مسير في الأخير، أنا روبوت، ما الهدف وما الفائدة من هذه الحياة؟ لو أنا أقتنع أن فعلا ليست لدي أي إرادة حرة وأنا مسير تماما، أنا روبوت، لن يكون لدي أي مغزى في الحياة، لم يكن لدي أي إرادة بالقيام بأشياء أو العمل أو الاجتهاد أو غير ذلك، بل لا يكون هناك حتى القدرة على معاقبة الناس. يصير الإنسان، وبعض الناس بدأوا يقومون بهذا فعلا في بعض المحاكم، يقول والله أنا مضطر، أنا هكذا، أنا نتيجة حالات نفسية، وأنا لدي نقص في مستويات كيميائية في دماغي، وأنا لدي. ولذلك ظهرت مدرسة تقول يجب أن نأخذ بعين الاعتبار على الأقل أن الناس هؤلاء، حتى الذين يقومون بجرائم، والذين لا يجتهدون في حياتهم، والذين هم في الأخير ضحايا هذه المستويات الكيميائية والكهربائية في دماغهم، وأنهم هم مسيرون. وكل قصة الإرادة الحرة هذه هي اختراع بشري اجتماعي حتى نعرف نعيش مع بعض. وأما إذا قلنا ولا حد فينا مسؤول عن أي شيء، في هذه الحالة كل واحد يفعل ما يريد. وفعلا قام بعض علماء النفس بتجارب، جاءوا ببعض الناس وأعطوهم نص هكذا، اقرأ، أن الإرادة الحرة هذه أثبت العلم أن لا وجود لها. وجاءوا بمجموعة أخرى وأعطوهم نص، أثبت العلم أن الإرادة الحرة هي شيء موجود حقيقة، وأننا لسنا مسيرين. ثم تابعوا هؤلاء الأشخاص ووجدوا أن أفعالهم بعد أن قرأوا شيئا يبدو مقنعا بأن ليست هناك إرادة حرة، صاروا يقومون بالغش وبعدم الاهتمام في الحياة أكثر بكثير من الآخرين عندما قلنا لهم وأقنعناهم إلى حد ما أن لديهم إرادة حرة، صاروا مسؤولين وصاروا أمناء وصاروا يقومون بأفعال جيدة في الحياة. أما الآخرين هكذا للتبسيط، طبعا هناك تفاوت، ولكن للتبسيط الآخرون هذو صاروا هكذا لا إراديا، لا وعيا، بدون وعي، مقتنعين أن والله القصة هذه كلها ما لها معنى، فلماذا أنا أتعب نفسي وأجتهد أتبع القوانين وغير القوانين؟ ما هو في الأخير مش أنا المسؤول، شو القوانين لازم أتبع أنا القوانين؟ أنا ما عندي إرادة فعلا. هل هناك إرادة حرة فعلا؟ قام أحد علماء النفس في الثمانينيات بتجربة فعلا زلزلت علم النفس وزلزلت العلم بشكل عام.
هذا الرجل يدعى بنجامين ليبت، هو علم نفس أمريكي من أصل أوكراني ولكن لا يهم، وجاء بتجربة، قام بتجربة بسيطة أعادها آخرون فيما بعد، وموجودة في كل الكتب وموجودة في كل الاعتبارات. كلما يأتي الإنسان لدراسة موضوع الإرادة الحرة إلا ويجد مرجع أو إرجاع إشارة إلى تجربة بنجامين ليبت. ماذا فعل بنجامين ليبت؟ جاء بالناس وقال لهم: أريدكم أن تقوموا بفعل ما، يعني مثلا ارفع أصبعك أو ارفع يدك هكذا متى شئت بدون سابق تفكير. مش أنه أنا يعني كل دقيقة أرفع إيدي، ولا كل ما نظر إلي مثلا مصطفى أرفع إيدي. لا، أنا هكذا أتركها متى جاءني الهوى، هكذا ثم أنتظر قليلا ثم يلا هكذا. وقال لهم: سأضع لكم ساعة هكذا مقياس للزمن تسير بسرعة، فهي تنتقل من 1 2 3 إلى 12، وأنتم كلما جاءتكم الرغبة في رفع يدكم هكذا انتبهوا فقط متى كان إلى أين كان المؤشر، هل كان عند 3 أم 4 أم 5 أم 6 إلى آخره. وكل مرة قولوا لي 3 7 2 9 وهكذا. طيب، في نفس الوقت وضع بعض الأجهزة أو الروابط هكذا على الدماغ حتى يقيس النشاط الكهربائي في الدماغ، حتى يرى أن هناك نشاط، متى هناك نشاط، حتى يرى عملية الفعل الإرادي هذه التلقائية 100% كيف هي مرتبطة بالنشاط الكهربائي في الدماغ. وهنا جاءت المفاجأة الكبرى، وجد أن النشاط الكهربائي في الدماغ يسبق عملية أنا اخترت أن أفعل كذا الآن بحوالي نصف ثانية. هذه سماها readiness potential، يعني كمون الاستعداد. قال هناك استعداد من الدماغ أنه راح أعمل كذا، أنا غير واعي، أنا ما عندي شيء، أنا جالس هكذا وبعدين قررت أني أفعل كذا. لا، أنت عندما قررت كان دماغك منذ نصف ثانية قام بتجهيزك للقيام بهذا. معنى أنه أنا عندما قررت، أنا مش قررت، أنا كان القرار قد اتخذ هذا بالنسبة لي، أو على الأقل هكذا كان تفسير التجربة. بنجامين ليبت لم يستخلص من هذه التجربة أن ليس هناك إرادة حرة، ولكن كثيرون فيما بعد قرروا أن هذه تشير إلى أن العملية كلها مبرمجة في دماغنا وليس لدينا إرادة حرة. ثم زادوا اعتراض آخر، قالوا: كيف يكون لك أنت إرادة حرة لرفع يدك؟ من أين يأتي الضغط على الأعصاب التي تجعلك ترفع يدك؟ يعني من وين يجي هذا الضغط؟ لازم هناك قوة معينة، قوة فيزيائية. من وين جاءت هذه القوة هذه اللي جعلت أنه الإلكترونات تحركت، جاءت إلى العصب هذا قالت هذا؟ قالوا ما في، هذه ما يسمى downward causation، يعني من فوق إلى تحت، أنه شيء قوة تجعل العملية هذه تتم. قالوا ليست موجودة في الفيزياء، في العلوم، في الطبيعة، لا يوجد شيء اسمه downward causation. اعترض علماء آخرون كثيرون، قالوا أولا هذه التجربة لا تدل على أن الإرادة الحرة غائبة. قالوا أولا قياس الأزمنة هذا ليس بهذه الدقة. لكن أعاد علماء آخرون هذه التجربة على مدار السنوات. قلت هذه أول مرة كانت في الثمانينيات، نحن الآن في 2019، وبعضهم وجدوا أن الفارق هذا يصل إلى 5 إلى 10 ثواني، مش نص ثانية. وين مخك مقرر وابتدى يستعد وأنت حسيت أنه أنت جاتك الإرادة؟ فقالوا لا، احنا ممكن نخطئ في نص ثانية، في ثانية، لكن لا نخطئ ب5 6 7 ثواني. صارت المشكلة أعقد. لكن الآخرون قالوا لا، طبعا هو يعني عملية الإرادة ليست لحظية هكذا، يعني الإرادة ربما جاءت إرادة من نفسي، بدأت أنا أحضر نفسي. الوعي بالإرادة شيء والإرادة شيء آخر. ربما أنا غير واعي أن لدي هذه الإرادة التي بدأت تخرج في نفسي إلى أن وصلت إلى الوعي، وحينها أنا قررت أن أتحرك، ولكن القرار بفعل ذلك قد يكون سابقا لذلك. طيب، كيف يتم هذا؟ من أين تأتي هذه الإرادة الحرة التي هي منفصلة عن كل هذه الحركات أو العمليات الفيزيائية الكهربائية الكيميائية؟ قالوا هنا يأتي ما نسميه emergence، الانبثاق. ما هو الانبثاق؟ الانبثاق هي عندما يكون لك مستويات متعددة من العمليات الفيزيائية الكيميائية الحيوية إلى آخره، وكلما ارتفعت في المستوى كلما ظهرت ظواهر جديدة. مثلا أني أنا عندما أنظر إلى الذرات والجزيئات لا يمكن لي أن أتحدث
عن درجة حرارة مثلا، أو عن ميوعة مثلا، وأن هذا الجسم سائل أو صلب. معنى الذرة الواحدة أو الجزيء ما عنده شيء اسمه سائل وصلب. السائل والصلب لا يأتي إلا إذا كان لديه مجموعة كبيرة جدا من الذرات والجزيئات، وحينها بظروف معينة يكون عندها درجة حرارة، يكون عندها شيء اسمه ضغط، يكون عندها شيء اسمه سائل أو غازي أو إلى ذلك. فهذا مستويات مختلفة. كلما ارتفعنا في مستوى معين كلما نجد ظواهر جديدة، هذه نسمى emergence، الانبثاق، نصعد هكذا. فمن المستوى الذري إلى مستوى الغازات أو السوائل، إلى مستوى الخلايا، إلى مستوى الأعصاب أو مستوى الأعضاء في الجسم، إلى مستوى الإنسان، إلى مستوى نفسه إلى آخره. فكل ما ارتفعنا هكذا مستوى كلما تظهر عندنا ظواهر جديدة. والظواهر الجديدة هذه ظاهرة الإرادة الحرة هي من هذه الظواهر الجديدة التي تنشأ كلما كان عندنا عدد كبير جدا من الأعصاب. عندما تجتمع هذه الأعصاب ويكون لها هذا العمل المشترك الجماعي للأعصاب، إذا كان عددها كبيرا وتعقيدها كومبلكسيتي عالي جدا، ربما تخرج لدينا هذه الإرادة الحرة. لذلك نجدها عند بعض الحيوانات ونجدها أكثر عند الإنسان، وكلما كان التطور أعلى كلما ظهرت هذه الإرادة الحرة. طيب، لكن من الواضح جدا أن الإرادة الحرة هذه مسألة هامة جدا في الحياة، لأن كما قلت إذا ليست هناك إرادة حرة، أو أن الإرادة الحرة هذه مستويات عند البشر، فينتج عنها مسألة العقاب والجزاء، ومسألة الفعل في الحياة، والناس المسؤولين وغير مسؤول إلى آخره إلى آخره. يعني إذا مثلا، وقد كانت هذه التجارب واضحة، أن الإنسان إذا أصيب في دماغه في مخه بورم مثلا أو بجرح أو كذا، فيصير سلوكه مختلف. بعض الناس قاموا بجرائم بعد أن ظهر لديهم ورم في المخ، معنى أنه هو مش مسؤول، هو جاء الورم هذا أثر على أعصابه جعله يسلك سلوكا معين. فيجب أن نكون هكذا حذرين، وأن نكون يعني عطوفين، وأن نكون رحماء حتى مع الناس الذين هم يعني مخطئين أو الذين هم ضعفاء. هذه كلها لديها تداعيات هامة جدا، مستويات. حتى إذا قلنا هناك إرادة حرة، ولكن من الواضح أن الإرادة الحرة هي مستويات يجب أن نأخذها بعين الاعتبار في حياتنا العامة. أخيرا، يقول علماء النفس أن الإرادة الحرة هذه هي 3 أجزاء. 1، أن ينظر الإنسان إلى الخيارات المتاحة أمامه، هذا جزء من الإرادة، أني أنا الآن ممكن أجلس، ممكن أقوم، ممكن أسكت، ممكن أتحرك. 1. 2، أن أزن هذه الخيارات. الخيار الأول أن أجلس مريح أكثر إلى آخره، إذا قمت أعمل شوية فوضى هنا في الاستوديو كذا كذا، إذا سكت طيب التسجيل، إذا كذا، أزن أنا كل الخيارات التي أمامي. وثالثا وأهم جدا، أني عندما أختار أحد هذه الخيارات أن أطبق هذا الخيار بشكل مسؤول، أقول أنا اتخذته وسأمشي فيه وأنا مسؤول عن خياري هذا. وكل من هذه ال3 أجزاء يمكن تدريب الإنسان عليها. يعني مثلا أن أجد خيارات متعددة، هذا من نوع الذكاء والإبداع. يبدأ الإنسان يشوف مش دائما أنا عندي هذا الخيارين فقط، ممكن عندي خيار آخر ما انتبهت له. إذا فكرت أكثر، إذا استشرت ناس آخرين، إذا درست أكثر، إذا راجعت الموضوع، يظهر لي عدة أشياء. هذا واحد من نوع الإبداع والثقافة والاستشارة. ثانيا، وزن أو موازنة بين الخيارات، هذه أيضا تحتاج تجربة وتدريب. يصير الإنسان يعرف أن هذا الخيار ليس جيدا، أن هذا الخيار أفضل، يصير يرى تداعياته هكذا، يعرف يقيس ويعرف يعرف يرى مسبقا ما هي نتائج كل خيار. وثالثا، أن يلتزم بخياره هذا وأن يمشي فيه وهو مسؤول، وأن يتحمل مسؤولية كل هذا. المهم، أردت أن أعطيكم هكذا فكرة مختصرة عن مسألة الإرادة الحرة التي شاعت الآن عند علماء النفس، وصارت مسألة حتى يعني بين العلم والدين، هل الإنسان مخير أم مسير، وماذا يقول العلم وماذا يقول علم الأعصاب. وبنجامين ليبت كل شوية قرأنا أي مقال أو كتاب نجد إشارة إلى بنجامين ليبت. وأردت أن أعطيكم فكرة عن هذا الموضوع هكذا حتى يكون الإنسان واعي بما يقال ويكتب حوله. شكرا لكم على المتابعة. شاركونا دائما بالاشتراك وبتفعيل جرس التنبيه هذا،
وبنشر فيديوهاتنا مع معارفكم. شكرا، السلام عليكم.